Khawti, salam alaikum. Azul Filaoun, Matahalaïd. Bonjour les amis, bonjour les abonnés, bonjour aux gens de passage qui regardent cette modeste vidéo. اليوم نديرو une petite vidéo الصباح على un sujet très important, يعني في التاريخ تاع الجزائر parce qu'il touche directement l'Algérie. C'est un sujet historique ou des faits avérés, déclassifiés ou avérés. Le sujet là, le sujet à la base secrète B de Namous, à côté de Ouad Namous, Béchar, 1935-1978. Donc, c'est les dates officielles. Donc, donc فرنسا مور نهاية الحرب العالمية الثانية، يعني الحلم تاعها كان باش يكون عندها يعني سلاح نووي وسلاح بكتيريولوجي يعني عالي التدمير، يعني يكون يعني très grande efficacité de destruction. كما يقولوا بالك pourquoi pas un genre de Los Alamos à la française. و كان عندها هذيك لا بيريود كنا حنا مازال ما ديناش الاستقلال، elle avait de la place. Donc الصحراء الجزائريه شاسعه بزاف. Elle a décidé de faire 3 bases ou la 4 bases استغفر الله يا رب. Donc 4 bases. 3 bases déclarées d'essais nucléaires souterrains et essais nucléaires aériens معروفين في رقان وتمراس et tout. Où il y avait une base encore plus secrète à 100 km au sud de Rgan, je suis allé un petit peu tard. قدام واد الناموس واسمها واسمه le site B2 Namous. وهذا le site B2 Namous il était encore plus secret, c'est-à-dire en 1935 أسسته فرنسا قبل ما تكسب l'arme atomique. Imaginez-vous. C'est-à-dire en 1935 أسسته, c'est le site le plus secret والأقدم واللي قاعد يخدم ما مور الاستقلال. واليوم نجيبوا يعني حقائق تاريخيه اللي تحكي على لا بيريود هذه. دونك فرنسا واش دارت؟ فرنسا و جي بي ار على ليبوك، يعني الجماعه تاع الغوفرنمون بروفيزوار بداو يتفاهموا ديجا اون 59، بداو يتفاهموا سي الفو منا اي تو لي موداليتي واش نقدروا دو بارتي دوطخ واش كانوا قادرين يكتبوا في هذه المعاهدات اللي راهم رايحين يجيو. ومن بعد جاو المعاهدات تاع ايفيون، chaque partie جابت دي بروبوزيسيون اقتراحات. يعني احنا لو بوت تاعنا الجيري على ليبوك سي ناخذوا الاستقلال ا تو بري. من بين الاقتراحات منا فرنسا واش قالت الجيري؟ قالت لهم فوالا نقدروا نعطوكم سيمي اوتونومي. لا الجيري قال لك نو حنا نستحق يا ندو الاستقلال يا ما ندوش. قال لك داكور نعطوكم الاستقلال الدوله الجزائريه تو مي اون باراليل الصحراء تاعكم تخليوها لنا، ولا دو موان تخليونا يعني l'exploitation au moins 5 ans. اوكي دونك على باز يعني شغل فرنسا ما كانتش نيتها كاع تعطينا الصحراء، هذيك كانت تسنى تربح وقت. قالت لك لو طون اللي يدو الاستقلال يفون ايت كونطون، عندهم شويه بحر، عندهم شويه جبال في النور تو. الصحراء ما عندهم وين يديروا الداخل، يافي غيان، اون افي با دو يعني دانجينيور تاع لي مين جيولوجي تو. قال لك ما عندهم ما يديروا بالصحراء. Voilà. Alors que France, pour elle, Sahara, c'est stratégique. La découverte, là, les premiers puits de pétrole en 56-57, بداو exploiter. Il y avait même des oléoducs. بناتهم فرنسا في ذاك الوقت et tout. Les gisements تاع الذهب et surtout les bases d'essai d'armement. Les 3 bases plus la base extrêmement secrète à B2 Namous. Donc هذا هو le but à France, c'était de maintenir الصحراء باش تقعد ليها ودير واش تحب فيها. يا خوتي donc في les accords secrets تاع Évian, le gouvernement provisoire algérien à l'époque les négociants قال لهم يا ودي فوالا قالوا نعطوكم l'exploitation 50 تاع السود ومن بعد نجوا اسكو نزيدوا ولا نقصوا ولا المهم. فرنسا قالت له داكور. في les accords d'Évian كانت surtout l'objectif تاع le gouvernement français à l'époque c'était le maintien de HDB de Namous. Parce que voilà, les essais nucléaires, خلاص تخدموا 61 فرنسا بدات تسيي جيرفواز بلو والhistoire راكم تعرفوها تاع رقان et tout. Elle avait la technologie بصح c'était pas juste le but à B de Namous, c'était une fabrication et وكيفاش تيتوديي وسائل تاع الوقايه من هذا لو تيب d'armement.
دونك سيتي عندها لا تكنولوجي بصح كيفاش توقي الشعب وتوقي بلادها كيفاش يتصداو لها في السماء يعني افيك دي ميسيل كال مويان فوالا يعني فالي ايتودي لامباكت ريال تاع هاد لي زارم هادوما على لونفيرونمون وعلى البنادم وعلى بوكو دو شوز يعني اذا حبيتو كانت ما الا با فيني سي ريشيرش خدم باسكو تخدم قنبله لازم تسيي ومن بعد ما تسيا لازم تشوف لامباكت تاع القنبله هذه تاع البومبه هذه كيفاش يعني كاسكي كاين اون سيري دو تيست اون باتري دو تيست ا فير دي بريليفمون فيها دي كابتور بلاسي ان بو بارتو وتشوف l'effet à la longue sur du long terme ou du court terme على les armes. Donc il y avait les armes chimiques et bactériologiques. France اللي عندها من même depuis le 14-18 parce que تيرات على les Allemands تيراو عليها بهذا لو تيب d'arme عندها غاز موتارد غاز سارا عندها مي كانت تحوس على واحد لو تيب d'arme يعيطوا لهم les armes persistantes c'est-à-dire ماشي يجي ريح يدي هذاك لو نواج هذاك سي دي زارم صدق كي تستعملهم في منطقه ميم اللي سلكوا وتخباو ولا كانوا عندهم دي ماسك اللي اوبليجي مومون دوني يخرج باش يحوس ياكل ولا يشرب دوك ينحي الماسك هذاك ميم اون سيمان ابخي يقول لك سي بون راح لو غاز ينحي الماسك طب يطيح. هاد لي زارم بيرسيستونت هادوما سيتي ان بو بلو دور ا إلابوري سي بور سا كانت فرنسا اوبليغاتوارمون مسحقه هاد لا ريجيون هادي باش تكمل لا ريشيرش تاعها دون سو سونس. دونك هاد لا باس كوم elle a été édifiée en 1935. Donc, pourtant, les accords de Genève, على التسلح حيتو يقولوا باللي لي زارم بكتيريولوجيك وشيميك ممنوع ولا تشفاو استعملوهم بروميير غير مونديال دوزيام غير مونديال ميم لي زالمون ما استعملوهمش ما كاش اللي استعمل ميم لي زالي ما ضربوش لي زالمون ضربوهم تيب ديفيرون تيب دارم بصح ما كاش اللي يستعمل لي زارم شيميك يزافي توس كاع عندهم هذاك لارسونال بصح سيتي prorogué يعني par ممنوع كما يقولوا interdit par les conventions de Genève. Mais les puissances كملوا en secret يخدموا ويديفلوبيو هاد les types d'armement imaginez-vous حتى la moitié des années 80 la moitié des années 80. Donc واش تفاهموا الجزائريين والفرنسيين في هذاك الوقت donc dans le cadre تاع هاد المفاهمات زادوا لهم مول الاستقلال donc 62 نقولوا حتى 66 فرنسا واش دارت قاعده تخمم قالت لك لو كان نعاود نيغوسي معاهم ونقول لهم يزيدوا لي في المهله جو لوغ دون غيان اون باراليل ما يقبلوش واش راح نربحوا هنايا فالي كون ريكوبير ا مومون دوني الصحراء باسكو بداو يبانوا دي جيزمون لامبورطونس تاع البترول بدات تطلع في الموند ومنها لا دوموند مونديال اي تو كان لازم لنا مدخول رابيدمون فرنسا لازم لها لا كاروتي الباطون قالت لك نعطي لهم حاجه ونطلق لهم حاجه واش قالت بروبوزات لي زالجيريان فوق الغوفرنمون تاع بومدين قالت له نعطي لك لي 3 اوتر باز بهم ليكيبمون تاعهم لي كابتور لي ماشان كاع لي بوي اللي حفرتهم لي زيسي لي ميم لي رومب دو لونسمون تاع لي فوزي باسكو قبل لا باز دو كورو تاع اريان وين راهم يطلقوا دركا مون غويان كانوا لي بروميير فوزي فرونسيس لونسا في السود الجيريا قالت لهم نخليكم كاع الماتيريال هذا مي اون باراليل اون سول اكزيجونس سي هذيك بيدو الناموس كي اونكور بلو سكريت هذيك تخليوها لي تزيدوا لي 5 ans. Donc بومدين à l'époque خمم قال بون كوميم يعني خلاو لنا ان ايكيبمون كي فالي دي مليون دو فرون في هذاك الوقت de haute technologie, des capteurs اللي ما كانوش عندنا on pouvait pas accéder لهذيك la technologie, des rampes de lancement de missiles et de fusées. وبدين il a dû se dire voilà donnons راه مدين une zone يعني فوالا بعيده شويه على لا بوبولاسيون مالغري كانوا كاينين في المنطقه هذيك 20000 بيرسون 20000 بيدوان و دي بوتي فيلاج ايباربيي في لا ريجيون هذيك مي بون قال لك راه بعيد على لا سيفيليزاسيون خليهم يسيو والله يسهل حنا اون باراليل اون ريكوبير ان سونتر دو ريشيرش في السونتر بلوس لي 3 باز لتحت مليحه اوكي سي ان بلوس بور قال لك بور لارمي الجيريان عليكم او كاين نقطه تفاهموا عليها قال باغ كونتر نزيدو ندققوا وين لي دو بارتي كانوا متفاهمين لا لو توتال سكري على القضيه هذه ستادير لي سيفيل اللي كانوا العسكر اللي كانوا يخدموا تما يافي 400 بيرسون كانوا يخدموا بيرمانونس في لا باز هذه يافي اون سانتور دو سيكوريتي تاع لارمي الجيريان بعاد دي سونتين دو كيلومتر عليهم يعسوا بصح ما على بالهمش على واش راهم يعسوا هذوك العسكر il y avait des bases un peu partout surveillance aérienne et tout il y avait une piste d'avions dédiée à la base هذه
كانوا يطلعوا pour info فرنسا كانوا يطلعوا du côté de Mourmelon. Il y avait une base, une ligne من Mourmelon à côté de Colombe Char بيدو الناموس direct كانوا يروحوا. وكانت لا كوفرتور تاعهم قال لك لازم البيرسونيل سيفيل وبا دو فييكول كاموفلاي يعني فييكول تاع لارمي. فرنسا قالت لهم دوك كانوا كوفرتور تاع الخدامين هادو كانوا يخدموا عند سودوتيك كي était une filiale تاع تومسون à l'époque où les Thomson كانت sous-traitée pour l'armée algérienne. Donc ça passait même contrôle يحكموا ديوانه ولا يحكموا pendant un week-end كانوا des fois يطلعوا week-end ولا une petite semaine dans le nord pour passer quelques jours de repos هكذايا يحكموا contrôle برا وترافايي pour كي خرج لا كار. Je suis sous-traitant de Thomson يعني je suis un salarié de Thomson راني نخدم pour l'armée algérienne وسيركولي. دونك ما كاش اللي يقلقوك سواء في الداخل ولا في الخارج ولا لا كوفرتور هذه toutes les armées تاع العالم يستعملوهم surtout pour les affaires de secret défense. دونك فوالا هاد النقطه هذه متفاهمين. دونك زادوا لهم 62 زادوا لهم طبعوا حتى 72 76 زادوا عاودوا نيغوسياو زادت برولونغاسيون تاع 5 ans encore. مي هاد المره واش قال لهم بومدين؟ قال لهم يا با بروبليم جو فو برولونج مي ولكن ديروا جماعه une petite poignée تاع des officiers algériens experts de plus ou moins شويه في شيمي ميكانيك اي تو. قال لهم تديوهم معاكم ما يمسوش بصح يشوفوكم كيفاش راكم ديروا كومون فو فيت. فرنسا صراحه جيني قالت لك مازال ما كملناش كاع لي تيست pour avoir là يعني les procédures كاع vérifier contrôler. قال لك شغل صراحه جيني elle a dit اوكي. دونك دخلت جماعه من عسكر تاعنا اون سيفيل باغي دخلوا تبعوا الجماعه هذه من 66 ابوبخي حتى 78 تبعوهم شافوهم في اللابو شافوا لي بريليفمون لي فيكتور بوسيبل بور سو تيب دارممون شافوا كاع يعني لا روسيت. نقدر نقول لكم بالك ايزون بري دي نوت وعندهم لا روسيت تاع كيفاش يخدموا هذا الشيء دوفيس باسكو تو سوي با كيلكان بوندون دي زاني و ا مومون دوني فوك تفهم او مو اذا ما تفهمش تفهم 50% تاع واش هو يدير. دونك فوالا هذه بور انفو. وكاين لوفيسي كي نيغوسيي هاد لا prolongation il s'appelait le commandant Chaban qui est décédé quelques temps après. Donc هذا الكوموندون شعبان هو اللي s'occupe de la négociation. Donc فرنسا زادت خدمت حتى à peu près 78 و 78 donc ils ont la majorité دي هذوك الخدامين راحوا بقات مجموعه صغيره لان ils ont quitté définitivement فيداو كلش يعني رجعوا لو سيت هذاك ils l'ont rendu à la nature كيما يقولوا en 82 à peu près. Donc voilà هذه l'histoire يا خوتي تاع بيدو الناموس. و جوست نقطة أخيرة imaginez-vous la révélation وين ديكلاسيفيات بدات الديكلاسيفيا en 97. تخيلوا من 62 حتى لل 97 باش لوبينيون يعني فرونسيز ولوبينيون الجيريان عرفت سمعت جوست لا ريفيلاسيون تاع لا باز هذه. ايماجينيفو شحال من عام شحال من ديسيني جازت. انا سكي ما شوكي في ليستوار هذه سي كو كاين بالك ناس يقولوا لي وي بومدين il a fait ce choix donnant c'est-à-dire il a récupéré du matériel يعني تاع les essais atomiques français un laboratoire de recherche sur nucléaire ou de l'autre côté عطا لهم هذيك la petite base. انا ce qui me choque c'est que ce qui me choque نقولها لكم sincèrement c'est-à-dire المليون ونص مليون شهيد هاد الناس اللي ماتت باش فرنسا تروح ديفينيتيفمون ما ماتتش يعني pour quelque chose de partiel. انا هذا سي مون افي بيرسونيل كي نونغاج كو موا. c'est-à-dire كي تحارب شعب حارب pendant يعني دي ديسيني يعني 130 سنه وحنا نحاربوا 130 سنه وحنا ناخذوا في العصا وحقره. نهار اللي قلنا لهم روحوا ديفينيتيفمون ما تروحوش وتعاود تولي تجيب لي 400 بنادم ولا 500 بنادم يسي عندي السلاح. انايا ما تقدروش تدخلوا لي بالك في لو برينسيپ دو دونون ما تدخليش فيه راسي باسكو ديروا في بالكم لي فرنسا تعطيك منه وتشحطك من العين ما الي توجور غانيونت يعني ان فيني في لا فيناليتي الي توجور غانيونت. دونك سا نهار اللي سمعت انا بيرسونيلمون تقست يا خوتي ما نخبيش عليكم تقست. وباش نعطيكم ان اوتر اكزومبل يعني تاع يعني لوباسيتي على لافير هذه بوتفليقه اللي كان مقرب لبومدين بروحه سمع اون 97 كايتها الناس
il paraît que قال لك حزن وبكى يقرب بكى قال لك كيفاش بومدين كنت معاه son confident son jeune ministre des affaires étrangères je m'occupais de la diplomatie des négociations وما دخلنيش في المعمعه هذه دار négociation secrète مع l'armée française وما سمعت والو كيفاش كومون ça se fait هذه النقطه هذه تاع بوتفليقه جو ولاس ميديتي تسيو على بومدين ما قالوش ما دارش فيه ثقه يا خوتي كل واحد يديفلوبيها في راسو كيما يحب جو فو با انفلونسي يعني بيرسونيلمون انا واحد حبيبي وخويا مون كونفيدون يا نقول له كاع يا ما نقولوش كاع صدق اذا ما نعطيلوش كاع لي رونسينيومون سي كاين بروبليم ولا نعرفوا باللي الانسان هذاك اللي با دين دو كونفيونس وجو ولاس ميديتي وحدكم خموا لها هذه للناس اللي تشوف لا فيديو خموا لها الله يسهل عليكم كل واحد يخمم لها في دون سون كوان تو سول اي دونك قلت لكم انا بيرسونيلمون جيتي شوكي نهار اللي سمعت il y a quelques années سمعتها parce que je faisais pas de vidéo avant il y a bien des années سمعت بالافير هذه و c'était tellement secret que imaginez-vous الكراطن تاع لي بروسيدور و لي تيست ريال يعني واش صرا ديسباراو يعني الانستيتوت شيمي هذيك تاع لارمي اللي كانت تسكلت بالقضيه هذه سادير واش ديكلاسيفيو ليكزيستونس دو لا باز وبالبلونكو بيان سور سور كيلكو ليني باسكو كاين اسماوات تاع الناس مازالهم عايشين وفي لو تيب دافير هادو ما على بالكم دي فوا يديكلاسيفيو او بو 10 ans 20 ans 30 ans 40 ans 50 ans تقدر تروح حتى ل 100 ans باسكو كاين دي جون يسون امبليكي دي سوسيتي امبليكي دون ما يقدروش يعطيو لكم الاسماوات بالك بور لانستون سادير فيها البلونكو وفيها كراطن ديسبارا الله اعلم وين راهم هذوك الكراطن و يا ان اوتر بوين ديرني بوين مي طولت عليكم شويه c'est que le développement de le type d'armement, obligatoirement, à un moment donné, تسيي في عبد، تسيي في un être humain. تسيي في un être humain. واش تبدا؟ لي سيت تاع السلاح وشنو هو؟ تبدا يعني ديفلوبيه في اللابو، تخرج على الاكستيريور دير دي تيست لابوراتوار، on bat des tests يعني كيما يقول لك ايشيل ريال. تسيي برا. تسيي ومن بعد تسيي في الحيوانات حاشاكم. Tu fais des prélèvements في لابو تاعهم لامباكت تاع هاد السلاح سيغهم ومن بعد ان مومون دوني باش تفاليدي هذيك لا بروسيدور باش تقول هاد السلاح هو ناجح وتقدر تعطيه لارمي اوبليغاتوارمون تسيي فيه عبد هادي ما كاش اللي يقول لي لو كونترير سيو في ليستوار كاع تاع السلاح ميم الامريكان ا مومون دوني باش تسيات في l'arme atomique تاعها سيات في لوس الاموس الا اسيي سور ميم دي بوفر سولدا امريكان قالت لهم بلاسيفوا 50 100 كيلومتر راكم قاعدين في لا جيب هذيك يستناو شافوا الشامبينيون ايتو ومن بعد جاو لي ميدسان داروا عليهم لي بريليفمون كيما دارت فرنسا باراي في بشار دوكا ومن بعد هذيك سياو كاريمون في بلاد كاع هيروشيما وناغازاكي ضربوا الغاشي قال لك سي بون نوتر ارمي افيكاس سي بون اغلق الدوسيي حط لي تات هادو دو كوتي وقت ما يجي الوقت وقت ما يجي الخير ينفع دونك ا مومون دوني سياو اوبليغاتوارمون سور يعني لتر هيومان اوبليجي انا حبيت نقطه استفهام اسكو لي زيتر هومان هادو فرنسيين اسكو جزائريين والله اعلم بالك دي كونداني امور بالك دي نوزون ديسبارو الله اعلم مي يعني سي اون كيسيون لي تقعد افيك ان تري غران بوين دانتيروغاسيون وغير يعني كيما يقول لك لو فيتور نو ديرا جيسبر ان شاء الله بالك يجي ان جور انسان بالك اللي حضر ولا مازالو حايس يحكي لنا يعني لا réalité تاع واش صرات. Bon يا خوتي on reste sur le fil de l'actu, une petite vidéo pour sortir des sentiers battus بصح نقعدوا دائما de près ou de loin مع l'actualité تاع بلادنا وهاد لافير توش بلادنا ديريكتومون. J'espère que عجبتكم اذا عجبتكم vous mettez un petit pouce pour m'encourager واذا ما عجبتكمش vous mettez un pouce en bas يعني انتو الخيار هو اليكم و je vous dis à très bientôt pour un autre sujet. السلام عليكم.